كما كانت كنجدو في تجمي الحمد لله على كل حال. وثني هو تيجي غربان، واخا ثاني غربان تشكيل غربان ماشي مشكل، واخا كلهم تكرسين. الحمد لله على كل حال. وفي حتى هما هذوك اعتقدنا الجار، الله يجازيهم بخير. هادشي اللي كان تيجي على التكرفص غرا ولا بغيت، ولكن قدر الله ما شاء فعل. جينا باش نجروا الناس نحيدو من الطريق، وفي الاخر داكشي جايب واحد السرعة خيالية. وكاين واحد الواد اخر سميتو فكيك، ها هو هنا، هذا سبقوه هو الاول، وداكشي اللي جايب هذا النص ديالو طلع حتى لهنا، فجا الاخر تلاقى معاه داروا كارثة هنا. او نسال، هي كانت واحد الدار هي قدامي هنا بحال عمرها ما كانت فيها 5 النفوس مشاو. الدار هنا كاين واحد الدار ديال خوهم من هاد الجي، هاد ديال افري صالح، و5 النفوس فيها مشات. وكاينه ديال خوه افري علي حتى هي مشات. وها كاينه الدار الثالثة اللي حداهم، ها فيها 3 4 الارواح اللي فيها، 4 الارواح اللي فيها باقي تحت الدار. وكاينه الدار حتى هي اللي الثانية اللي حداهم ساكنين فيها جوج حتى هما، راه سي ابراهيم هو والزوجة ديالو حتى هما راه ماتوا، راه يبقى فيها واحد الطرف. وهاد الكارثة اللي جات عمرنا ما شفناها في حياتنا. كاين ناس دابا عايشين هنا تقريبا راه في عمرهم 96 سنة، قال لك عمرهم ما شافوا هاد الكارثة هادي. والواد راه ضارب حتى الفوق تقريبا، راه ضارب راه العلامة ديالو الفوق حدا داك الحيط، والعلامة الاخرى اللي كاينه في الواد لهي راه في لفن حدا داك التراب. راه كارثة العظمى، الناس تخلعوا، الشجار ومشاو، 12 واحد دابا اللي مفقودة، 12 واحد اللي مشات. مد نموتنا تنرهم سيدي ربي درنت فلازم تقوم قال لنا شنو فينا الفورن اسفه ديتا على غفلة. غولي موتنا تنرحم ربنا، غولي زاورني هيا على غوردوري اللي ما نستوري اللي ما نستور زعما اللي ما نتدا. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. البارحة سيدي مع 6 الا ربع ديال العشية كانت الشتا هابطة من السماء، خيط من السماء، وكاينه الضبابه، والواد حمل بالمعنى الكلمة تقريبا قول 20 متر ديال العلو في الواد، والديور اللي هما قرابين لجنب الواد راه شتبهم الواد، و12 ضحية هي اللي مشات في هذا الدوار. 12 ضحية، شنو هاد الاسر؟ فيهم الدراري صغار، فيهم كاين راجل ومراة ما بين 70 عام 75 عام، كاين راجل مع مرته حتى هو تقريبا 75 عام 80 عام، كاين واحد الدريه بنتهم 44 عام، عندها عندها ولد وبنت ما بين 18 عام على 24 عام في هذوك العائلة. وكاينه مراة هنا تقريبا 80 عام مع جوج دريات بناتها، وحده غتكون عندها 22 عام وحده غتكون عندها 44 عام، وكاينه الدريه الصغيرة غتكون عندها 12 عام، كاينه امراة تكون عندها 75 عام. هادو هما ضحية 12 واحد. للاسف الشديد الخسائر لم تكتفي فقط يعني ماشي فقط خسائر مادية، بل خسائر بشرية. واحد المجموعة ديال الضحايا اللي حسب المعطيات اللي هي اوليه اللي غير رسمية، في انتظار التاكيد ديال هذه المعطيات بشكل رسمي، المعطيات اللي جاتنا من المنطقة من الدوار او كرده بالضبط اللي حنا كنتواجدوا فيه، حوالي 12 يعني 12 يعني مفقود. واش تلقاو شي جثات ولا ما تلقاو لحد الساعة ما كاين حتى شي معطى اللي هو رسمي، فقط جثة ديال سيده واحدة اللي طاحت عليها الاركام شوية ديال الركام على المستوى في الدوار نيت، هي اللي مؤكدة انها الان موجودة، في انتظار يعني البحث عن اللي جاري الان من طرف السلطات المختصة اللي لعل وعسى يلقاو باقي المفقودين. الخسائر ايضا مادية كتعلق في واحد المجموعة ديال ديال المنازل اللي يعني عن اخرها ما بقاتش. المؤسسات مثلا المسجد، المؤسسات يعني المدرسة ديال الدوار مشات. يعني هذا الدوار اللي هو دوار او كرده اللي كيتواجد على بعد تقريبا واحد 50 كيلومتر او 60 كيلومتر على المركز ديال الجماعة، اللي الحال الان معزول بشكل كلي، ال réseau ما كاينش، ال chantier او الطريق اللي كتادي ليه كلها تقريبا واحد النص فيها. تقريبا تخرب بشكل كبير ومتضرر بشكل كبير جدا، الشيء اللي كيجعل حتى العملية ديال انك الوصول اليها بالاليات صعب، وبالتالي من غير الوسائل يعني ديال الهليكوبتر او شي وسائل اخرى، يعني الوصول لهذه المنطقة هذه صعب جدا.